السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. واللي اول مرة كيتفرج الفيديو ديالي وكيعجبو، نتمنى يتشارك معايا في القناة، واللي متشارك يفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، وما تنساوش معكم لايك. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم الأخوات غادي نعمل معكم لينيم بالحوت والخضرة، كيجيو رائعين وكيجيو صحيين وبنان، ونتمنى تعجبكم الطريقة ديالي، ونتمنى تبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة. ونخليكم مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. الأخوات عندي هنايا خيزو محكوك، عندي هنايا خيزو محكوك، وعندي هنايا الفلفله مقطعه بهاد الطريفات الصغار، وعندي هنايا القراع محكوك حتى هو، عندي هنايا القزبر ومعكنوس معاهم، حكيت معاهم حتى الثومه مخلطه مع الثومه. عندي هنايا گامبا، عندي هنا نص كيلو د گامبا، وعندي هنايا الكراميل اللي قطعته طريفات صغارين بهذا الشكل هذا، وعندي هنايا الشامبينيو المعلب، وانتم الا عندكم طري عملوه طري، انا ما متوفرش عندي. وعندي هنايا الشامبينيو الاسود اللي عملته في الماء طايب وقطعته من بعد، قطعته بحال هذا الشكل هذا. استعملت جوج د الانواع د الشامبينيو، نتوما تقدروا تستعملوا غير واحد كما قلت لكم، اما كحل واما ابيض، واما تعملوهم بجوج. وإلا عندكم طري ديك الابيض عندكم طري تستعملوا طري. عندي هنا شوية د الكيمون، معلقه كبيرة التحميره، معلقه د الثومه بودر، اليبزار، معلقه د العطريه السمك. الكيمون انا كنعمل غير شوية. وعندي هنايا الاخوات الليمون او الحامض معصور، وصلصه الصوجه، والزيت الزيتون، وعندي هنايا زيت الزيتون. صافي الاخوات دابا غادي والزبده حتى هي، زيت الزيتون والزبده كنشحر بهم ديك الحوت اللي عندي. وبالنسبة للاخوات عندي الميرنا، عملت لها شوية الشرموله وعملتها في الفران باش طيب، عاد ديك الساعة نفرتتها باش نزيدها على هاد المقادير هادو. وعندي هنايا الورقة البسطيله، ورقة البخار الاخوات، ورقة البخار الاخوات كتجي مزيونه احسن من الورقة يا اخرى. والله الا جربتها، ما عمرني جربتها، وهاد المرة ملي جربتها والله الا عجباتني. صافي الاخوات دابا كنجي نخلط ديك المقادير، ديك العطريه وديك الثومه والربيع، غادي نعملوا مقادير كاملين، عاد بقى نعمل نهز ونقي في المقله. صافي كنعمل هنايا الاخوات كما كتشوفوا ديك القزبر والمعكنوس ومعه الثومه، كنزيد عليهم ديك العطريه، وغادي نزيد عليهم شوية د الملح، ما غنكثرش الملح حيت غنعمل صلصه الصوجه. وغنعمل هنايا الليمون، نص كاس د الليمون معصور او الحامض. صافي كنحصل على هاد الشرموله هادي، وغادي نبدا دابا نشحر بدا نشحر بشوية بشوية، كل حاجة نبدا نشحرها بوحدها. نعمل واحد طريف الزبدة عندي الاخوات من فئة حيوانية الزبدة، وشوية زيت الزيتون، وغادي نعمل هاد الكراميل اللي قطعته طريفات، غادي نزيد عليه شوية من ديك الشرموله، معلقه تقريبا معلقه كبيرة من ديك الشرموله، وغادي نبقى نديه ونجيبو حتى يطيب دغيا، راه غير تشحرو غير دغيا كيطيب، دغيا زعما كيطيب. صافي وكنبقى نشحرو نديه ونجيبو نديه، غير البوطه ما نعملوهاش قليله باش ما يطلقش ديك الماء ديالو. صافي وكنبقى نديه ونجيبه. حيدت الكالامار، ودابا غادي نعمل الگامبا. عملت هنا عاود نفس الشيء، طريفه الزبدة وشوية زيت الزيتون ومعلقة كبيرة من ديك الشرموله. صافي غادي نبدا نعاود الاخوات، غادي نبدا نعمل عاود گامبا، وغادي نبدا نديها نصوطيها عاود مزيان حتى طيب، راه گامبا دغيا في التشحيره دغيا كطيب. صافي غادي نعمل ديك گامبا وغادي نديها ونجيبها حتى ديك گامبا في ديك المقله حتى طيب حتى هي. كما كتشوفوا كيجيو هاد لينيما الاخوات كيجيو رائعين بالخضره، كيجيو حسن من انا بعدا عجبوني حسن من هادوك اللي كيجيو بالشعريه. هادو بعدا فيهم الخضرة، فيهم خضرة فائدة بعدا كتاكلها وياكلوهم الوليدات اللي ما كيبغيوش ياكلوا الخضرة. صافي الاخوات من بعد ما تشحرات لي ديك تشحر الگامبا كنزولها وكنعملها، كنستمر نفس الشيء، طريفه الزبدة وشوية الزيت البلدية. اسمحوا لي. وغادي نعمل عاود معلقه. الشرموله. وغادي نعمل دابا ديك الشامبينيون، غادي ندير نشحرو عاود نجمعو ديك الشامبينيون، غادي نعملو بجوج بهم ديك الفطر الاسود والفطر الابيض، وغادي نشحرهم حتى هما، نشحرهم مزيان حتى هما، وغادي نحيدو. كيجيو الاخوات غير جربوا، نتمنى تجربوا هاد الطريقة اللي عملت، واللي جربت هاد لينيم هادو يكتبها لي في التعاليق. صافي. وكنعمل دابا غنعمل الخضرة الاخوات. بالنسبة لصلصه الصوجه ما عملتهاش قبيلاتي، خليتها حتى دابا غادي نزيدها في الخضرة. صافي. وغادي نعمل ديك الشرموله، هاد الشرموله اللي عملت هنايا ما عملتش معلقه، عملت زايدة على اكثر من معلقه، تقريبا شي 3 د المعلقات، حيت عندي هنايا الخضرة زايدة على الخضرة بزاف. صافي. وعملت الزبدة وعاود الزيت البلدية، ودابا غادي نعمل ديك الخضرة كاملة، غنديها نصوطيها كاملة، نشحرها مزيان، دغيا كتهبط دغيا كطيب. صافي. غنبقى نديها ونجيبها حتى هي. وغادي نزيد هنايا صلصه الصوجه، انا عندي ثقيلة. صافي. وغنبدا نشحر في هاد الخضرة هادي حتى طيب ان شاء الله طيب. صافي. ومن بعد الاخوات ما كطيب كنزيد ها هما داكشي اللي جمعتو كامل في الطبسيل هنايا كنوريكم. وهنايا ها نتوما كيف كتشوفوا راه كلشي دابا الخضرة تصوطات وطابت، كلشي طايب. دابا الاخوات غندير ديك الميرنه اللي كانت عندي في الفران راه نقيتها، كنت شرملتها وعملتها في الفران طيب، نقيتها وفرتتها بهذا الشكل هذا. غادي نزيدها عليهم حتى هي، وغادي نخلط كلشي مع بعضياته، وغادي نبدا ان شاء الله نبدا نعمر في لينيم ديالنا. صافي. انتما كيف كتشوفوا، وغادي نخلطها، وغادي نبدا بعدا نقطع ديك الورقة، وانتم عملوها القياس اللي بغيتو الاخوات. انا عملتهم ماشي كبارين بزاف وماشي عاود صغيورين، وانتم كيبقى لكم الاختيار، بغيتو تعملوهم كبارين بغيتو تعملوهم صغيورين على هذا الحجم اللي عملت انا عملتهم موسطين، المهم ماشي كبارين بزاف وماشي عاود صغيورين بزاف. صافي. هنايا الاخوات كنزيد واحد المعلقة صغيرة عامرة د الهريسه باش كيجيو بنانين وكيجيو فيهم ديك النكهة شوية د الحروره، ماشي ما عملتهمش حارين بزاف، حيت انا على حسب ولادي، واللي كيبغي الحار يعمل معلقه صغيرة كبيرة، ما يعملش معلقه صغيرة. صافي. من بعد ما خلطت الاخوات كنجي هنا وكنقطع، كنحيد هاد الحاشية د الورقة كنقطعها، وكنبدا نقطع الحجم اللي بغيتو نتوما. انا غنقطع بهذا الشكل، غنعمل هذا الحجم هذا، نعمل الحجم انا كما قلت لكم موسط، ما كبيرش ما صغيرش عاود. هانتوما كيف كتشوفوا هما ما كيجيو موسطين، كيجي الشكل ديالهم مزيون، معاود ماشي صغارين بزاف، وما كيجيوش هما د الحوت ما خصهمش يكونوا صغيورين فحال قنينطات، يكونوا موسطين بعدا، ما كبارين ما صغارين. شوفوا الورقة الاخوات البخار كتجي كتحمق وغزاله غزاله. هانتوما انا كنت هذه ما عمري انا هذه شريتها، ما عمري كنت شريتها، كنت كنستعملها في الدار البخار كنعدلها انا، ولكن كنت كنشري الورقة البسطيله كنت كنشريها اخرى. هاد المرة قلت نشري هذه البخار، والله الا غزاله احسن من اخرى 1000 درجه. صافي الاخوات. وكنبدا نلوي بهذا الشكل هذا. هانتوما كيف كتشوفوا انا ما غنلويهاش كاملة، ما كتعجبنيش الورقة بزاف في هادشي د المملحات، غادي نلوي غير النص وغادي نقطع. وانتوما الا بغيتو تكملوا اللويه حتى الطرف كملوها، انا غنعمل لها غير هيدا باش ما تجينيش عامرة بالورقة. وغادي ننزل نتوما كيف كتشوفوا كما قلت لكم عملتهم وسطين. صافي. والنص اخر عاود كنعمرو، يعني فحال لي ورقة باش نعمل بها واحد لينيم واحد السيجار هيدا كنستغلو، انا كنعمل فيه جوج، حيت ما كنبغيش انا الورقة تجيني غليطه، ما كتعجبنيش الورقة غليطه في لينيم فحال هذا الشكل هذا. هانتوما كيف كتشوفوا الاخوات كتجي بهذا الشكل هذا. صافي الاخوات. وكنستمر بهذه الطريقة هذه حتى كنساليهم كاملين فحال هيدا حتى كنساليهم. راه كلشي ساهل، كلشي كيعرف دابا يلوي القنانط ويلوي البريوات ويلوي كلشي. صافي. كنستمر فحال الشكل هذا حتى كنساليهم. وكنحصل الاخوات عندي هنايا كنحصل على هاد الكمية هذه. راه هنايا عندي غير نص كيلو د الورقة، نص كيلو د الورقة شو شحال خرجت لي. ولكن كما قلت لكم انا راه الورقة ما كنكملهاش حتى الطرف، كنقطعها في النص، ما كتعجبنيش تجي عامرة بالورقة بزاف. عملت ها هما لينيم وشوية عملتهم فحال شكل البريوات، حتى هما بريوات كبيبرين. ها نتوما كيف كتشوفوا. صافي الاخوات، ودابا غادي نطيب واحد شوية وغادي نوريكم كيف جاو. هما من بعد ما طيبتهم كيجيو بهذا الشكل هذا، هانتوما كيف كتشوفوا، وسمعوا لي تقرميشه، سمعوا تقرميشه، كيجيو مقرمشين وكيجيو رائعين. والباقي الاخوات عملته هنايا، عملته في جمدتو بعدا، عملتهم كل وحده بوحده، وملي تجمدوا جمعتهم في هاد البواطات هادو، عملت هنا وهنايا، وهادو اللي عملتهم على شكل بريوات الحوت، هادو بالحوت بالخضره، وهادو عملتهم على شكل بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. هانتوما كيف كتشوفوا، وغادي نقطع واحدة باش نوريها لكم كيف جات من الداخل. نتمنى الاخوات يعجبكم الفيديو ديالي، وما تبخلوش عليا باللايكات، وبارطاجيو مع احبابكم واصحابكم باش تعم الفائدة. صافي الاخوات، دابا غادي نوريكم، نقطع لكم وحده باش نوريه لكم كيف جات من الداخل. هانتوما الاخوات سمعوا غير تقرميشه، هانتوما ها كتجي مقرمشه عليها. انا ما كنضوب، بقى سخونين، ما كنبغيش نضوب هانتوما ها ما كنبغيش نضوب الورقة بزاف، ما تجيش عامرة باغية بالورقة. هانتوما كيف كتشوفوا كيجيو رائعين. هانتوما نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد الطريقة ديالي. وكان الفيديو ديالي هو هذا هاد النهار هذا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله، ومع السلامة.